Voilà. Après un tour, السلام عليكم. Après un tour d'horizon sur YouTube, là j'ai constaté واحد الفيديو d'un Algérien هذاك patriote هذاك où il a posté une vidéo تاع وحده تونسيه, d'une Tunisienne emprisonnée في العربيه السعوديه, a été condamnée كيما هذه التونسيه لبنى هذه ولا دنيا ولا هذه اللي la Tunisienne arrêtée en Algérie اللي حبسوها في الجزائر هذيك. Voilà, même cas, la Tunisienne راحت لتم العربيه السعوديه وبدات تسب في الريجيم تاع le régime saoudien. يعني كيما دارت هذه لبنى هذه ولا هذه التونسيه جات الجزائر وسبت الشرطه اللي كانوا يديروا في خدمتهم معاها، هذيك الاخرى كيف كيف. Le malheur, les Tunisiens ما هضروش على le cas هذا parce que علاه؟ دوك نقول لكم علاش ما هضروش على le cas هذا. Parce que السعوديه ولا دول اخرى يبولوا عليهم عادي، يبولوا عليهم عادي، ماشي كيما حنا نعاونوا فيهم. مع السعوديه ما كاش خاوه خاوه وطاوه طاوه وجيران والاسلام ولا تخلط تخلص. بصح حنايا هادو اللي يحلوا التوانسه والمراركه اللي يحلوا فيه امام باحتراماتي لبعض واحد التوانسه، بعض التونسيين نحترم احترام ليهم اللي راهم neutres، ما هم لا هك لا هك. التوانسه حنا اللي قيمناهم بزاف وعطيناهم بزاف القيمه، واللي عطى لهم القيمه شكون؟ الريجيم الحاضر اللي تاع درك، le régime هذا actuel زاد عطاهم قيمه اكثر، فهمت؟ دخلوا في اللعب تاع نعاونوا حنا الناس نعاونوا، ولينا حنا هما الفاتيكان ولا تبون هو ال pape فرانسيسكو تاع الفاتيكان، والجزائر ولات الفاتيكان تعاون كل واحد طحان رخيص تعاونو تعطي له باش ياكل ويشرب وما يطيحش، فهمت؟ ولا خرتا يدوروا عليك. حنايا الغلطه منا، حنا ما كرناش نعاونوا لا توانسه لا مراركه، ما نعاونوهمش parce que حنا نعيشوا، لازم نعيشوا la logique، ما كان فيها لا اسلام لا عروبه لا خوا خوا لا طاوا طاوا. هاد le mot خوا خوا شكون اللي créاه؟ créاوه les Algériens بال naïveté تاعهم، بال naïveté تاعهم هما اللي créاو هاد le mot هذا خوا خوا. تلقاهم هما اللي créاو le mot هذا خوا خوا. لهذا le mot خوا خوا دار علينا، دار علينا vraiment، دار علينا. احنا واش نقولوا كيما هذه هاد التونسيه هذه اللي سبت الشرطه الجزائريه وسبت الجزائر واللي ما شايفاش بلادها كي دايره par rapport للجزائر. سمعت تونس تاعها deux quartiers، دور منا وتخلص منا، خلصت تونس مزيانه، شتها مره مزيانه، شتها مره وان شاء الله ما زيدش نروح ليها. سمعت rien à voir في تونس باش تجي تحط روحها مع قاره ومع شعب كي الجزائريين راهي غالطه وغالطين كلهم. حنايا لازمنا نديرو حل. الحل واش هو؟ ما نتعاطفوش مع الناس وما نتواضعوش مع الناس، ما نتواضعوش مع الناس، ما تواضعوش مع العرب، العرب والمسلمين ما تواضعوش معاهم، ما تواضعوش مع العرب والمسلمين، راكو غالطين. العرب والمسلمين ما تواضعوش معاهم. راكم تشوفوا واش دايرين المسلمين في الغزاويين وفي الفلسطينيين، واش دايرين العرب حنا في جيراننا اللي دايرين بينا. يحبوا غير ياكلوا برك، يحبوا غير يprofitيو عليك، يحبوا غير تعاونهم ولا ماكش مليح، تعاونهم ولا ماكش مليح. ولهذا لبنى الشرطه تاعنا ما غلطوش، هذه التونسيه هذه لبنى ولا واش اسمها هذه ما غلطوش معاها، ما غلطوش معاها وتستاهل. جات غلطت، جات في البلاد سبت لتوعنا يدخلوا كرها ما يعطيوهاش عام، كان يعطيوها اكثر parce que حنا عندنا مسجونين déjà عندهم تما ما همش حتى jugés، والجزائر ما عمرها ما هضرت عليهم. وحنا توعنا في les réseaux sociaux ils se révoltent pas على هاد التوانسه اللي emprisonnés في تونس sans jugement، وزيد الجزائر اللي قتلوه في تونس بلا ما توعنا هضروها وين. وخطرات زادوا دخلوا زوج خاوه للحبس في الباطل، فهمت؟ وهذيك الجزائر اللي سرقوا لها فلوسها اللي جات من الترانزيت. من قطر وداو لها فلوسها في تونس الدوانيين. احنا ما نهضروش على هذه. ولهذا الفيديو اللي شفتو هذا اللي يثبت ما معنى التونسي، ما معنى التونسي. تونسي يا صاحبي، 12 مليون، 12 مليون هريسه جات ضربتهم اسرائيل خطره في حقر دارهم. يجي يحب يتنافس معاك، يحب يتنافس معاك، حب يتنافس معاك، ولا ما عاونتوش يقول لك منا نجيب لك اسرائيل، حنا ثاني نطبعوا، ما روحوا طبعوا مع اسرائيل، نضربوكم نتوما وهما كيف من المراركه. ولهذا الحكومة تاعنا ما غلطتش والشرطة تاعنا ما غلطوش، وربي يعاونهم مع كل واحد يحب يفرض روحه علينا. وما كان لا خوا خوا لا اسلام لا والو، فهمت؟ من الضربة هذه واش الفيديو اللي ما حبوش يبروتيستيو ضد السعوديين على السجن تاع هذه سميها لي انت التونسية اللي غلطت مع الريجيم السعودي. هاد الوحدة هاد تبين لنا احنا باللي هاد الحوتاله هادو يستاهلوا تبول عليهم، يستاهلوا تبول عليهم. كي تبول عليهم باش يبغيوك. لو كنت ما تواضع معاهم يقول لك هذا ضعيف، trop bon trop con. انت كي تتواضع معاه يقول لك هذا ضعيف، مادام هو حط روحه لل niveau تاعي راهو ضعيف. اما ال niveau تاعك عالي ما تحطش روحك مع واحد ضعيف عليك. كاينين تونسيين صحفيين ولا عاديين ils raisonnent يعني كيما يقول الاخر correctement، ما قاعدش يشوفوا باللي راهي بنت بلادهم، ولا كاينين يخرجوا ناضوا contre ها، كيفاش تروح البلاد ديالهم تسبهم. المهم ما تبقاوش يا جزائريين، اقتلوا قلوبكم، ما تبقاش تواضعوا مع الجيران توانسة والمراركه، ما تبقاش تواضعوا معاهم، ما تواضعوش معاهم، عفصوهم، بولوا عليهم كيما مديرين لهم في l'Europe، عفصوهم، بولوا عليهم.